Come on, Jenna, go. Let's go. Bad girl. Let's go. اغرب وظيفة في العالم والثمن ديالها غادي يصدمكم الخوت بزاف. ما كتشوفوا هاد البنت هادي عندها 20 عام، كانت خدامه طبيبه عيون قبل ما يجي عندها واحد السيد ويعرض عليها واحد الوظيفة اللي غريبة بزاف، واللي هي انها تخدم عنده كلبه، وعطاها في المقابل ديال هاد الوظيفة هادي 100,000 دولار. الخوت راه الثمن اللي غالي، راه كندوي بالدولار ماشي بالدرهم. الخوت راه 100,000 دولار الثمن اللي خيالي في هاد الوظيفة هادي. وهاد الوظيفة هادي هي تخدم عنده كلبه. كيف ما كتسمعوا، تخدم عنده كلبه. من الشروط ديال هاد الخدمة هادي الخوت هي ان تخدم 6 سوايع يوميا بدون ما دير حتى شي حركة اللي كتدل على انها انسان، وجميع الحركات ديالها يكونوا مثل الكلاب، اعزكم الله الخوت. شوف وبنادم لياش كيدل راسو واين درجه كيدل راسو مقابل الفلوس. الخوت حنا راه بشر، اعزنا الله الخوت، وحنا كيف ما كتعرفوا رحنا مسلمين واعزنا الله بالاسلام. داكشي علاش اليهود كيديروا اي حاجة مقابل الفلوس، ياكو الخوت. زيد انه يوميا يوميا كتخدم، ونهار في هاد السيمانة هادي، حيت هي كتخدم في السيمانه، نهار من هاد السيمانة هادي خاصو يخرجها للشارع وتصرف بحال الكلاب تماما. شوفوا الخوت على وظيفة شحال خايبة بزاف. انا كتبان، قولوا لي نتوما في الكومونتيرات الخوت كي جاتكم. والمالك ديالها خرج قال لهم انا ولفت هاد البنت هادي بزاف، ولفتها ونعطيها شحال ما بغات، غير تبقى معايا وما تمشيش، نعطيها شحال ما بغات ديال الفلوس. شوفوا الخوت بنادم تا هو كيولا فاش نقول لكم الخوت، لا حول ولا قوة الا بالله. قولوا لي شنو بان لكم في هذا ال plan الخوت في ال commentaire. Peace، فيديو جاي ان شاء الله.